مثل ما وعدناكم بعد ما عملنا المعمول بالسميد، قلت لكم رح اسوي لكم معمول للبطحين. هاي معمول بالطحين طبعا، هوني بالجوز وهذا هوني بالعجوي. ما شاء الله يعني الريحة كتير كتير طيبة. يلا على المقادير. هون هلا عنا مكونات معمول الطحين بعجوي. هون عندي كيلين طحين، هون تقريبا 800 غرام سمن. هلا هون بعد ما ريحتها تقريبا اكثر من نص ساعة، لكل كاس مي 5 معالق قطر عفوا، معلقتين سكر. هلا بعد ما مزجتهم مع بعضهم رح اضيف شوي شوي. هاي عجينتي بعد ما ريحتها نص ساعة واكثر بالبراد. هون عندي جوز طبعا مطحون. انا هون هيك شوي طحنته، بعض الاحيان بعمله للبقلاوة. حطيت له 3 معالق قطر، معلقة هيل، معلقة قرفة، معلقتين ماء زهر. ريحته صارت بتطير العقل. وهون العجوي، نفس العجوي اللي عملتها للفيديو اللي قبله معمول بسميد. طبعا كمان نفس الخلطة، هيل، قرفة، سمنة. حطيت لها 3 معالق سمنة وقطر ومي وزبطتها مثل الفيديو اللي قبله، صارت بهالشكل. هلا عندي هون القوالب 3 اشكال بالشكل هذا. هون عندي طحين مشان ما يعلق بالقالب. طبعا انا العجوة ما دعبلتها، بلاقيها هيك يعني على السريع على الاسرع. هلا راح اجرب القالب هذا الصغير. اول اشي راح ابله بطحين. طبعا القالب كتير صغير. صار معنا بهالشكل. هلا راح اجرب القالب الثاني. صايرين عندي 2 صغار. هاي الشكل النهائي بعد ما انتهينا من معمول الطحين بالعجوي وهون بالجوز. ما اكل معي وقت كتير، وكتير كتير هش وكتير طيب. ريحته ما شاء الله بتاخد العقل. راح نجرب قدامكم شلون عبيهرهر. وهاي الجوز مثل ما انكم شايفين ما شاء الله. لا تنسونا من اللايكات والاعجابات، وانتظرونا في فيديو قادم.